ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. الحمد لله رب الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله. اللهم ارحمنا بحرمة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والشمس وضحاها. سبحان الله سبحان الله. والقمر إذا تلاها. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الله سبحان الله. كرمنا بكرامة القرآن، اللهم احفظنا بالقرآن، اللهم اشفنا بشفاعة القرآن، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا ونور أبصارنا، اللهم اجعل البركة في هذا المكان ببركة القرآن. سبحان الله. اللهم أكرم أهل هذا المكان بكرامة القرآن، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد